يا تخليك قد كلامك يا تخلي كلامك قد، لو عشت هزلك ولو مت الله يسهلك. ياض ما تنساش من يومنا ما جليناش، والصاحب الجدع ملوش مرتجع. انا مش شايفك عشان انت مالكش مكان، كلمة اخيرة اقولها لك هتصاحبنا نعلي مقامك. نكست دي جي حمو جنتي. حوار تقلب دمار، اسمع مني انا هضرب، ما يهمنيش ايوه عالريكة ماشي بسلك بكهرب، شد الحبل انا هرمي الهلب تخلع انت وتهرب، انت عامل فيها رجوز عيل تخين هنا تتشفى، الجن في جسمي بقى محجوز يطلع ليك بقى في الشقة، اسد ازاي وانت النانوس تنزل تقعد على الخشبة، اسد ازاي وانت النانوس تنزل تقعد على الخشبة. تعالوا حاربونا تعالوا هاجمونا، احنا نحضر فيها تهبونا، اي عركة فيها تشوفونا، العيش والملح على الطبلية، انت تخلع مني تفلع، قلبي جامد وانت مقلع، وانت جاحد هنا تتخلع، هنزل جيتك فيها وعاملة معايا مطوة محضرها، عظمة اهلك هكسرها، قدامي كتيبة فرتكها، جيتك ازلك فيها، هتتش مع عيل عاول وشايفك متخيل، عالبت شايفك بتريل، كرامتك يا ابن محيها، ماليش صاحب سحب الدخان، عليكوا تقلب بقى بجنان، تبع القلة بقى ادمان، تاني يا ابني مش هعرفكم، الحب ده مع الف صراع، صوتك لحن عمل صداع، حياتي عايشها خداع في خداع، انتوا اصلا من شرفكم، كلها سكة مش مرتاح معظمها عامل لي البص، محضر وفلاشة معمول لك يا باشا بيتزلزل لما ارص، وانا قلبي يحس انا بعرف اجس محسوبك رب الخط، رافع حسد اصحاب رجاله تشوفني لازم تتخط، جبتولي كبيركم وانا جريت، شديتوا الف سلاح فضيت، كبير جيتكم انا خبيته، حبيت اوصل ليكوا الفكره، هاتلك انشافض الفرش، الغدر جالي وقلت عاش، صحاب نضيفه عليها بتناش، كبيركوا انا خليته العبره، اني بقى نجيله ونيجي نديله في اي عركه كيمو، والنصريه حكومه دوليه لوحدي انا عبيله، نمسي وتمسح شكلك فلاح وفي قلب انا داخل اعبي، سكن لمحين جايبين سكاكين ومحدش فيهم زي، لو هتجيبوا جيوش احنا ما بنجلوش، ولو قلبك مات ما تجيش على 2 خوات، ولو هم دول اللي عندك هجيب لك كمالة من عندي، انا عايز كلها تفتح سلاحها عشان كتيبتك هتبعها، ولو هتجري معاه وتتنطط هخش فيك واظبط، انزل رزعهم اكيم. الشد اللي يحضر كلها تيجي طالي حاضر من قطنك، تيجي على السكه انت هتتعجل ولا انت ناس انا اطلع مين، انا صوتي خوفه في نص الليل، بنزل ابوظ الهلاهيل، واي خروف عامل لي تقيل، قلبه مجنون من المجانين، خليك معايا ظبطها واي نحله ندورها، الحزن قصه وهخسرها، عايش حياتي رذيله، والكاس داير هنشوفه، حارب عايش في حروبه، بس الزمن لاغي وجوده، عايشها بس في دقيقه، اعمل شرينا للي باعوني، ناس جرحوني الباقي خانوني، دول لو طالوا يموتوني، جت الوقعه بقيت تعبان، حبيت البنت ما حبتنيش، شفتني هي ما تعرفنيش، كنت معاها بسون العيش، قلبي كسرته بقيت تلفان، البنت كارفها ما عادش طايقها، طنش منها زميلي، وانا شفت غيرها كمان حبيتها وهي ديت قلبي، حبت ترجع لي لما سمعني وابوها قال لي انا عايزه، اسف معاك انا كنت فداك دلوقتي انا مش طايق، بس خلاص وقف كده واسمع الكلام وقف لي انتباه، اللي وزع النهارده حمو الجنتي يعني توزيع من نور، واللي غنى معاه اسد الساحه يعني كريم النزاوي، ورمز الادب والاخلاق اخويا العشق سايكو هتلر، واللي كتب الكلام محسوبك افجر شاعر، خلصانه مش